لا تنسى دعمنا بلايك والاشتراك في القناة لتتوصل دائما بما هو جديد. في خبر جديد، الجزائر تستفز المغرب من جديد وتوفر طائرتها الرئاسية وجواز سفرها لزعيم ميليشيات البوليساريو بتندوف الذي وصل إلى بروكسل لمحاولة السماح له للمشاركة في القمة الأوروبية الإفريقية التي ستنعقد يوم غد الخميس، وذلك عبر طائرة خاصة جزائرية وبجواز سفر دبلوماسي جزائري. وكانت سفارة الجزائر في بروكسل قد استأجرت أسطولا من السيارات الفارهة بأموال الشعب الجزائري لنقل الانفصاليين، وفيما يبدو أنه بعد صعود ثمن البترول الجزائر تستثمر أرباحها مجددا في سبيل راحة زعماء البوليساريو، ووفرت لهم طائرة رئاسية وأسطول سيارات دبلوماسية لزعيمهم وغلمائه من أجل حضور قمة الاتحاد الإفريقي والأوروبي في بلجيكا. فهل سيقاطع المغرب هذه القمة، مع العلم أن الاتحاد الأوروبي لا يعترف بجمهورية الوهم وأنه لم يوجه دعوة رسمية لزعيم الميليشيات المدعو إبراهيم غالي؟ نشكركم على حسن المتابعة.